إذن السؤال الموالي سؤال حول تصور الوزارة لتدبير واستعمال المياه التي تنتجها محطة تحلية مياه البحر على مستوى الأضرار المحتملة، للسيدة النائبة المحترمة فاطمة التامني. تفضلوا السيدة النائبة. سيد الرئيس، نسائلكم سيد الوزير عن تصوركم لتدبير واستعمال المياه التي تنتجها محطة تحلية المياه على مستوى الأضرار المحتملة على المدى البعيد. شكرا. تفضلوا سيد الوزير. شكرا السيد الرئيس، شكرا السيده النائبه المحترمه. بالنسبه لهذا الجانب، اولا نذكر بان بالنسبه لكل المحطات ديال تحليه المياه اللي حنا تنقوموا بانجازها فتدار واحد دراسه بيئه قبليه باش اننا نختاروا المحل اللي ما يكون عنده وقع على البيئه في هذا الاطار. النقطه الثانيه بالنسبه للقضيه ديال الملوحه اللي هي تتزاد خصوصا بالنسبه الناتجه عن تحليات المياه، لان واحد 40% تترجع للبحر، فاحنا نشتغلوا على اعاده استعمالها بالطرق التكنولوجيا الجديده. هنالك من يستعملها مثلا من اجل تقليص الطاقه، هنالك تقليص من اجل انتاج الطاقه من اجل تقليص التكلفه، هناك من يستعملها لاغراض صناعيه، ونحن نشتغل مع الباحثين في بلادنا من اجل تصور واضح كيفيه استعمالها في المستقبل. شكرا. السيدة النائبة تفضلوا تعقيب. والسيد الوزير، يعني باش ما نكونوش امام سياسه مائيه اللي كتخدم منطق السوق اكثر مما كتخدم منطق مصلحه المواطن، خص تكون رؤيه بيئيه وصحيه متكامله، لاننا لما تكون عندنا صفقه اللي ابرمت في اطار يعني تضارب مصالح واضح، معناه ان المشاريع تنفذ بمنطق استثماري تجاري ربحي وماشي بمنطق يعني اللي كيسعى للانصاف الترابي. لهذا المفروض اننا كنطالبكم سيد الوزير بتكون عندنا تقارير دوريه علميه مستقله حول جوده المياه المحلات، وتقييم بيئي شفاف لكل محطه قبل واثناء وبعد التشغيل. وايضا ما نساوش انه تكون عندنا اليات يعني ديال التسعير لضمان عداله ولوجيه للمياه. شكرا. هل من تعقيب اضافي؟ لا تعقيب. سيد الوزير في حدود ما تبقى من الوقت إلا بغيتوا. سيد الرئيس، شكرا السيده النائبه المحترمه. يمكن ناكد لك استاذه بان اولا بالنسبه لجوده المياه فلا اشكال فيها، بالعكس حنا تنظنوا بان من بعد تحليات المياه فتنديروا المعادن اللازمه، وهذا ما كاين اي ضرر على صحه المواطنات والمواطنين. والهدف اساسا وهو ان يكون هناك عداله ترابيه، وهذا اللي جعل ان جلاله الملك عطت شكرا سيد الوزير. شكرا.